واحد، اكو فد واحد مرته معشيته فاصوليا. بيكم؟ عادي. عادي تعيش فاصوليا. مو وبالشتاء الورا العشا شنو؟ ايه، وبصل. ايوه. ولا ثوم. إيه. مغطيته بالحاف ونايم مع شنو؟ يمه. بعد شو؟ اشتغل عنده شغل بالليل. زين هذا. قام يعزف بوق بالليل. شلون؟ اي، فقالت له، فزت بالليل على صوت قوي من هاي الاصوات. هو شنو بوك؟ اي. شنو يعني؟ المهم يعني قالت له شنو هذا الصوت؟ قال شو القضية؟ الشركة تودي لي مسجات. قالت له هذا خامس message من السادس، شو القضية؟ ايش بيك؟ هسه الشركة تودي لك هاي الريحة شنو؟ قالها يمكن ال SIM card عطل.